السلام عليكم. نتمنى تكونوا لاباس وبصحة جيدة يا رب. ادعموني بلايك واشتراك في القناة فضلا منكم. اليوم جيتكم بحكاية جديدة اللي هي بعنوان زوج فرسان عابرين. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. يحكيو على زوج فرسان عابرين سبيل في الزمان السابق. لا كانوا كاينين سيارات ولا طيارات، راكبين على الخيل زوج صحاب نهار كامل وهما سايرين على الأرض غايرين. مع غروب الشمس يشوفوا في خيمة. في الوقت هداك ما كان حتى واحد يبات البرة، لأنه الإنسان إذا منع من السراق والقطعية ما يمنعش من الهوايش والديابة والأفاعي. مشاو للبيت هداك ومن بعيد يشوفوا في حركة كبيرة للخدام وحركة خيمة نتاع ناس بسطاء، زرابي وحرير وريحة عنبر. وصلوا وقالوا ضياف ربي. قالوا لهم مرحبا بكم تفضلوا. وزوج خدام حكم كل واحد حصان نحالو سرجو وحطلو الماء والعلف ودخلوا الزوج رجال هداك الخيمة. غسلوا يديهم وشربوا الماء. خادم جايب اللبن وخادم جايب منشفة. ويشوفوا في زوج خدام اخرين خرجوا كبش وذبحوه وفهموا باللي هداك للعشاء. وجا الليل حضر العشاء وتحطت الطاولة كسكسي باللحم تشوف بعينك تشبع. بصح ناض واحد من الزوج فرسان وقال للخدام وين هو مول الدار ما يقدرش يجي يتعشى معنا. قالوا لهم سيدنا ما يقدرش. تعشاو هادوك الزوج فرسان وحمدوا ربي وشكروه وحضرت سينية التاي. شربوا وبقاو سهرين يحكيو. جا وقت النوم قالوا الزوج فرسان وينو مول هاد الخيمة ما يقدرش يجي يقعد معنا شوية، حبينا نشكروه على فضله وحسن ضيافته. قالوا الخدام سيدنا ما يقدرش يجي. ولاو هادوك الزوج فرسان رقدوا. ناضوا الصباح يلقاو فطاير وزبدة وعسل وزيت. كان فطور سلاطين. كلاو وشبعوا وطلعوا من هاديك الخيمة. جاو باش يركبوا على الخيل نتاعهم وقالوا ما نقدروش نشوفوا صاحب الخيمة ونشكروه على حسن الضيافة. قالوا الخدام سيدنا ما يقدرش، بصح درك نقولوا له. ركبوا هادوك الزوج فرسان على الخيل وقصدوا ربي نهار كامل. راحوا من بر البر وهما سايرين فوق الأرض غايرين حتى عشات عليهم العشية. شافوا خيمة من بعيد جاية فوق جبل. قالوا الليلة نباتوا هنا. لما وصلوا للخيمة خرجت مرا عجوزة وقالت يا مرحبا بكم يا ولادي. قالوا لها ضياف ربي. قالت لهم مرحبا تفضلوا. وربط كل واحد الحصان نتاعو في جذع شجرة ومدت لهم الماء غسلوا يديهم وبردوا حالتهم. دخلوا لداخل وهما هكاك جا واحد الراجل عجوز يشوف في زوج فرسان مربوطة. قال يا مرا لشكون هاد الخيل؟ قالت ضياف وراهم زوج رجال. قالها والله غير هذا نهار سعيد. ودخل يجري يرحب بهم. قال لهم مرحبا بكم يا ولادي وبقى يسأل ويسلم وجاب معاه شوية خبز. وقال للعجوزة هيا يا مرا طيبي لنا العشاء بهذا الخبز. قالت يا راجل حتى الزيت راهو ما عنديش. قالها طيبي برك بالموجود، راني أنا كون جا عندي راني ذبحت لهم كبش. وبدات هديك العجوزة الطيب في طرف دقيق نتاع شعير وشوية من هدوك الخضرة اللي جابلها. والشايب دخل لهدوك الزوج فرسان وبدا يحكي معاهم من وين نتوما؟
واش جابكم لهاد البلاصة؟ وتعرفوا السي فلان والسي علان. وحديت يجبد حديت حتى حضر العشاء، وتحطت الطاولة وبداو ياكلوا في الكسكسي مع هذيك الخضرة. هادوك الزوج فرسان كانوا ياكلوا مدايرين كيف وحديث. هذاك الشايب كان منسيهم في العشاء اللي هو خضر وكسكسي، وهما بقاو شيخين ويضحكوا. لما شبعوا حمدوا ربي وشكروه. قالها: يا مرا هاتي لتاي. قالت له: يا حسراه على التاي، راني عندي غير حفنة صغيرة ما طيبش حتى كاس. قالها: طيبي، وكون ما جاش بنين يجي مليح. ودارت التاي وشربوا وبقاو يحكيوا ويضحكوا، وهداك الشايب يحكي لهم على صورو وعلى مغامراته، وهما عاجبهم الحال. جا وقت النوم ورقدوا، وفي الصباح لما ناضوا هداك الشايب والعجوزة ما عندهم حتى شي باش يفطروهم. من الحشمة داروا رواحهم مساكن ما يعرفوش باللي العباد تفطر الصباح. والزوج فرسان تاني داروا رواحهم ما همش متعودين يفطروا. بقاوهم على خير وقالوا لهم: زورونا. والشكر فضلهم عليهم. بعد ما مشاو شوية ناض واحد من الفرسان للزوج وقال: خبيزة من عند باشر، وهداك حد النعيمة، ولا كبش من عند كاشر لا يعرف للناس قيمة. حكايتي التانية بعنوان زوج خاوة، وواحد غني وواحد فقير. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. يحكيوا على زوج خاوة، واحد فقير وواحد غني، والغني هو الله. هداك القليل عنده بزاف ولاد، ونهار كامل واحل في قوته، يهز ساق تغرق ساق. ساعات يروح لخوه الغني يقول له: يا خويا عاوني، راني في أشد التعب، البارح الوليدات من غير عشاء. خوه الغني يقول له: ربي يسخر، معناها ربي ينوب. وطول عمره ما نهار حن عليه وما عطاه فرنك، ما يعرف إلا كلمة ربي يسخر. وكما قالوا ناس بكري: كون الخو ينفع خوه ما يبكي حتى حد على ابوه. نهار من النهارات هداك المسكين الزوالي قال: درك انا كل يوم وين نكلم خويا يقول لي ربي يسخر. شكون هذا ربي يسخر؟ وينو زعما؟ وخليقه ولا صنيعه؟ مسكين من كتر الفقر والحاجه، ويشوف في ولادو لا يفرحوا بعيد ولا يلبسوا كما ولاد الناس ولا يعرفوا الحم ولا ماكله تنفع. قال: لازمني نروح نحوس عليه. خرج من البلاد وحكم الطريق، مشى ومشى، فات قدام بيت صغيرة، يلقى قدامها عجوزة قاعدة. قالها: السلام عليكم. قالت له: عليكم السلام، وين قصد ربي يا ولدي؟ قالها: سمعت بربي ينوب وحبيت نروح نشوفه. قالت له العجوزة: أرواح يا ولدي، مالا كنت تلقاه سلم لي عليه وقول له عندي 7 بنات كما الأميرات، كبروا وحتى وحدة منهم ما تخطبت ولا تزوجت. بقاها بخير وراح على روحه. مشى ومشى، يلقى مرة أخرى تسخن في الخبز. قالت له: وين قصد ربي يا ولدي؟ قالها: رايح ربي يسخر. قالت له: سلم لي عليه وقول له راني عندي هاد الطابونة ما تلقاش حتى طابونة كيفها، بصح الخبز نرميها عجينة ويطلع عجينة وما يطيبش. قالها: هي ميمتي، درك نقول له. وبقاها على خير وزاد مشى على روحه. مشى ومشى، يلقى نخلة، سلم عليها وقالت له: وين ماشي يا ولدي؟ قالها: ماشي ربي ينوب. قالت له: سلم لي عليه وقول له أنا نخلة نابتة في عز التراب، بصح عمري ما جبت كعبة مر. قالها: خلاص. وزاد مشى للقدام، هو يمشي
حتى وقف له راجل في يدو قفص فيه عصفور. قال له: أنا راجل كتر عليا الخير وما عدتش عارف واش ندير بيه. وزاد مشى لقى بحر. قال له: وين ماشي؟ قال له: رايح ربي يسخر. قال له: أنا بحر ترابي كله فضة وموجي يعشق الناظرين، بصح ما فيا حتى حوتة. بقى ماشي حتى لقى راجل عجوز قاعد على زربية. السلام عليكم. وعليكم السلام. قال: وين ماشي يا ولدي؟ قال له: ماشي ربي يسخر. قال له: هيا اقعد وقول لي واش حاجتك بيه. قال له على حكاية العجوزة أم 7 بنات، وعلى الطابونة، وعلى النخلة، وعلى الراجل مول القفص، وعلى البحر. قال له: العجوزة قولها راهو قدام عتب دارها كاين 7 سبايك ذهب، تحفر وتنحيهم من تما، درك بناتها يجيوهم الخطابة. وقال له النخلة: كاين صندوق لويز مدفون تحتها. ومولة الطابونة قولها تحفر تحت الطابونة دوك تلقى جرة مليانة بالذهب. ومول القفص قول له ما يزيدش يحمد ربي ودرك ينقص عليه الخير. البحر قول له ياكل بنادم درك يولي فيه الحوت. وقال له هيه وقصد ربي راجع طريقه ومن غير ما يسأله هو على حاله، بصح ربي ما يخلي حتى حد. وصل المول القفص قال له لازمك تنقص من حمد ربي درك ينقص عليك الخير. قال له أنا نقص؟ لا لا يا سيدي أعوذ بالله. وبدا يقول الحمد لله الحمد لله. وبدا القفص يتحول لذهب والعصفور ولا ياقوتة. قال له اديهم حلال عليك. اداهم هذاك الراجل ومشى ووصل لهذيك العجوزة وقالها راهو قالك باللي كاين 7 سبايك تاع الذهب تحت الدار. دخلت وجابت له فاس وقالت له احفر. هو بدا هذاك الزوالي يحفر حتى جبد 7 سبايك تاع الذهب. قالت له اديهم راهم حرام عليا وحلال عليك. اداهم وراح وفات على النخلة قال لها على صندوق اللويز اللي مدفون تحتها. وقالت له احفر واحفر وجبد هذاك الصندوق. قالت له اديه حلال عليك. ومن بعد فات على مولات الطابونة وقال لها على جرة الذهب. قالت له اديها وروح للبلاد ودخل في الليل بالتركة ومعاه هذاك الخير كامل، صندوق اللويز والذهب وسبايك الذهب والجرة تاع الذهب. وما يغني الإنسان طول العمر. وغدوة صبحت الهدادة تهد والبناية تبني وبنى قصر وبنى ديار وحوانت وهبط الزرابي والتحف وكل شيء. جا العيد وليلة العيد زوجت هداك الأخ الغني قالت للخدامة أدي هاد الصحن تاع الكاطو ووديه الخراج للفقير خلي ولادو يفرحوا غدوة مساكن. خرجت هذيك الخدامة وتعجبت من اللي شافت عينها وقعدت بهته وتقول هذا قصر سلاطين. وزوجت هذاك الأخ اللي كان قبل الفقير فرحت بالخدامة وعطاتها قماش حرير وكعبة لويز وقالت لها سلمي على لالاتك. وروحت وقالت لها على الحكاية كامل. راحت تجري الراجلها وقالت له شوف خوك اللي كان الفقر عامل فيه معاهدة كيفاه ولا تقول سلطان وانت راقد. قالها وش قلتي؟ وراح له وقال له يا خويا من اللي كاد الشي؟ قال له من عند ربي يسخر اللي قلت لي عليه. قال له هي قول لي وين نلقاه حتى انا راني حاب نروح له. والدنيا ما يشبع منها حتى واحد. قعد اسبوع وهو كل نهار يجيه ويقول له بجه ربي قول لي وينو هذا ربي يسخر راني حاب نروح له كما انت. قال له خوه هيا وحكموا الطريق. لقاو العجوزة وسألها على حوالها قالت له بناتي كامل تزوجوا
وفات على مولات الطابونة وخلاها تخرج في خبز طايب. وزادوا فاتوا على النخلة يلقاو التمر فيها كان كم الذهب. ولقاو الراجل مول القفص في خير ونعمة. وزادوا لقدام حتى وصلوا للبحر. قال البحر: وش بيك طولت عليا؟ ماش وصيتك باش تشوف لي ربي يسخر، علاش ما فياش حوت؟ قال له: والله سامحني راني نسيتك. وراه قال لك لازمك تاكل بنادم باش يولي يعيش فيك الحوت. قال البحر: اما لا ما كانش ما خير من هاد الطماع اللي بجنبك. وخرجت موجة عالية وخطفت هذاك الاخ الطماع وما لقى ما يدير له خوه. ولا صلى على خوه صلاة الجنازة ورجع للبلاد. لقى مرت خوه الطماع وقال لها: راهو راجلك مات. تنهدت تنهيدة وحدة وروحها طلعت. هما كانوا ما عندهمش ولاد. زاد هذاك الأخ ورد وش كاين عند خوه. الحكاية الموالية بعنوان الصياد والحوتة والظالم. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. يحكي وعلى راجل بابات وليدات خدام وزوالي. صياد نهار كامل في البحر يصيد باش يصرف على زوجته وولادو. كون نهار ما يصيد حتى شي، زوجته وولادو يباتوا من غير عشاء. نهار هبط للبحر يصيد حتى صيد حوتة كبيرة. أول مرة يصيد حوتة كيفها. قال: هادي نهبط بها للسوق نبيعها ونقول له ب30 دينار وفلوسها نصرفها مع ولادي، راهم يحكموا لي أسبوع كامل. قعد يحمد في ربي ويشكر الطريق كاملة. بصح هو قريب يوصل للسوق وقف له واحد من كبار البلاد، راجل غني. الخدم من تاعو كانوا يتبعوا فيه وهو كان راكب فوق حصان. الصياد فرح وقال في نفسه: هذا أكيد راح يشريها مني بضعف الثمن، الظاهر فيه باللي غني. حبس الراجل وقال للصياد: هذه حوتة مليحة. قال له الصياد: نعم يا سيدي، والظاهر فيها كتبت لك بقد هاد الحوتة 30 دينار يا سيدي، ليك انت برك. وش قلت؟ 30 دينار؟ سامحني بصح هذه هي سمتها. قال الراجل لواحد من خدامه: أدي منه الحوتة. وبالفعل أدى الحوتة من عند الصياد ورماها فوق كتفه. الصياد قعد يستنى ويشوف للراجل في باله راح يسلكه. قال له الراجل: هيا داب من قدامي، فاش قاعد تستنى؟ قال له الصياد: خلصني في حق الحوتة. قال له الراجل: والله ما تحشم انت. هبط الراجل من فوق الحصان وفي يده عصا اضرب بيها الصياد المسكين وخلاه يعيط في الارض ومشى وخلاه. الصياد حس بالظلم والقهر، رفع يده للرب العالي وقال: يا ربي راك خلقتني ضعيف وخلقته قوي، يا ربي خلص لي حقي منه، راهو ظلمني، يا ربي خلص لي حقي عاجلا وما نقدرش نستنى اليوم القيامة. وروح الصياد لدارو يلقى زوجته تستنى فيه. قالت له: وينك يا راجل؟ الولاد قتلها من الجوع. قال لها: الله غالب، اليوم ما صيدت حتى شي. ودخل المسكين ورقد من القهر. ولات هذيك المرأة ناضت مسكينة وهي ما عندها شي، حطت شوية ما في طنجرة وحطتها فوق النار. الولاد قالوا لها: وينو العشاء يما، رانا جيعانين. وهي مسكينة تقول لهم: ها فوق النار يطيب. هادوك الولاد سناو لحد ما هزمهم النوم ورقدوا. الراجل اللي نحى الحوتة للصياد، الخدم داروا له عشاء تاع ملوك، تحطت المايدة وتحط فوقها كل خير، والحوتة هذيك مشوية بالكليل وفوقها قارص. بدا ياكل وفجأة شوكة من تاع الحوتة دقته وجاتو في صبعه. عيط وحس بواحد الوجع يقتل، وبزربة صبعه ولا زرق وتنفخ. بدا يعيط من الألم حتى جا الطبيب
وقال له لازم نقص لك صبعك، وراه الألم قادر يطلع ليدك وتتقص. قال له كيفاه تقول لي صبعي؟ الألم قاعد غير يزيد عليه، حتى قال للطبيب خلاص قص لي صبعي. قص الطبيب صبع الراجل، بصح بعد ما تقص صبعه يدو كامل ولات زركة ومنفوخة وتوجع فيه وجع خطير. بدا يعيط ويقول له يدي توجع فيا يا طبيب، وش ندير؟ قال له الطبيب لازم تتقص هي تاني، وإلا المرض يقدر يطلع لجسمك كامل. قال له لا كيفاش تقص لي يدي؟ بصح الوجع هداك والألم ما قدر يدير له شيء، وقال خلاص يا طبيب قص لي يدي. الراجل ولا يدوخ ويفيق ويعاود يدوخ ويفيق، وزاد الألم قوى عليه حتى بعد ما تقصت يده. لما داخ شاف راجل كبير قال له روح اطلب السماح من اللي ظلمته. قال له شكون انا ظلمت؟ لما فاق يحس في جسمه كامل فيه الألم. عاود داخ تاني وطلع له الراجل الشيخ وقال له الصياد راك اليوم ظلمته وخليت له ولادو جيعانين من غير عشاء، راهو هز يدو لربي وشكا بيك عند الله. قال له وروح اطلب منه السماح. لما فاق قال للناس اللي دايرين بيه والخدم نتاعو اديوني لدار فلان هذاك الصياد. قالوا له اقعد انت وهو اللي يجيك. قال لهم لا نروح له انا. طلع الراجل ودمه يقطر وزوج خدام، واحد حاكمه من اليسار وواحد من اليمين، وبداو يمشي ويسألوا على دار الصياد من زنقة لزنقة وهو يعيط من الألم حتى لقاو دار الصياد. دق الباب وخرج الصياد. بدا الراجل يبوس في رجلين الصياد ويقول له سامحني راني غلطت معك سامحني. قال له الصياد ظلمتني على خاطر انت قوي وانا ضعيف، بصح راهو ربي اقوى من الكل. روح راني سامحتك من دار الدنيا لدار الاخره، وبقدرة ربي حبس هذاك الألم، بصح يدوك قعدت مقصوصة عبرة لمن يعتبر. وكما قالوا الناس بكري يا ظالم ليك يوم. السلطان والربعة سراق. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. كان يا مكان في قديم الزمان كان كاين سلطان كما جميع السلاطين، كان مغروم بالصيد. مرة على مرة كان يخرج هو والوزير نتاعو والجنود ويصيدوا في الغابة. نهار وكما العادة خرج هو والوزير وشوية جنود، دخلوا للغابة وبداو في الصيد لحد ما تفرقوا، كل واحد حكم الطريق ورا الغزلان. سي السلطان من غير ما يفيق لقى روحه وحيد في الغابة والجبال، وفي لحظة بدات المطر تصب، مطر قوية وناض الريح والبرق من فوق. والسلطان على الحصان نتاعو كان يحوس على مكان يتخبى فيه لحد ما ينقص المطر. هو ماشي يشوف في كهف وسط الجبل، طلع بالحصان نتاعو ودخل للكهف. كانت الدنيا ظلام وسط الكهف وما شاف شي، بصح شاف حاجة وسط الكهف. زاد تبت مليح يشوف في 4 رجال راقدين وسطو. قال وش قاعدين يديروا هادو، وكيفاش ما نضوش من صوت الرعد والبرق والريح والمطر؟ استغرب وقال يا نايمين يا نايمين. فاق الراجل الأول وبدا يحك في عينيه من النوم وقعد يشوف للسلطان، بصح ما عرفش باللي هذا هو السلطان. قعد يشوف ويشوف والسلطان واقف ويشوف تاني. قال الراجل على بالك كنت نحلم وانت فيقتني من المنام.
قال له السلطان: إن شاء الله خير. قال له الراجل: كنت نحلم باللي أنا لابس قميص كما اللي عندك بالضبط، وانا حلمي ما يكتبنيش. وراح للسلطان ونحالو القميص تاعو ولبسو هو. وفي نفس الوقت زاد ناض الراجل التاني من النوم وقال: يا جماعة، تعرفوا أنا درك كنت نحلم أني لابس تاج من ذهب وفيه ياقوتة كبيرة كما هذا اللي عندك. وشار بصبعو للسلطان وقال: أنا منامي ما يكذبنيش. وراح ونحى التاج من فوق راس السلطان ولبسو هو. زاد ناض الراجل الثالث وقال: أنا تاني كنت نحلم باللي عندي حصان. وراح لحصان السلطان وقال له كما هذا بالضبط، وانا راه حلمي ما يكذبنيش، وداه. زاد ناض الراجل الاخر بصح ما لقى شي. قال: وش انا راح ندي ترك؟ شاف سلسله في رقبه السلطان وداها منه، وجا يشوف فيها يلقى فيها زفاره. قال: وش هذا؟ انا راح في بالي بلي هي ساعه من ذهب، بصح انا على بالي بلي ما عنديش الزهر. وحط الزفاره في فمه وبدا يزفر. زفر بالقوي وقال: هادي مليحه هادي. وبدا يضحك وزاد يصفر بالقوي. الصوت دوا بين الوديان والجبل، والجنود نتاع السلطان سمعوا صوت هذيك الزفاره وعرفوه باللي السلطان نتاعهم. وبسرعه ركب كل فارس على حصان نتاعو وراح لمصدر الصوت، وراح معاهم الوزير نتاعهم حتى وصلوا كامل للكهف وهبطوا كامل، وكل واحد في يده السيف نتاعو. نض السلطان وقال للأربع رجال: تعرفوا حتى أنا كنت نحلم يا جماعة، وكنت نشوف فيكم كامل معلقين في حبل المشنقة، وانا تاني حلمي ما يكتبنيش. وأمر السلطان الجنود تاعو باش يحكموا هادوك الربع سرارقة ويشنقوهم كامل. حكايتي التانية بعنوان الجنيني والمرأة. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. كان يا مكان في قديم الزمان كان راجل جنيني يخدم في أرض فلاح، ونهار كما العادة كان يحرث في الأرض ويسقي في الشجر. فجأة هز عينيه يلقى مرة الشاقة الثانية، وقف وشاف. قال: السلام يا ذات الحسن والجمال. قالت: وعليكم السلام. قالها: وش قاعدة ديري هنا؟ قالت المرأة: أنا وحيدة ما عندي حتى حد في هاد الدنيا. قال الجنيني بينه وبين روحه: أنا عازب، والمرأة هادي جمال وحسن ما كانش كيفها في هاد المدينة. قال: يا بنت الناس، واش قولك كنت تلقاي راجل يصونك ويحميك ويعيشك في خير؟ واش قولك نتزوج بيك؟ قالت له المرأة: الله يبارك. أرمى المحرات والفاس من يديه وركب على الحصان وركبها معاه، وقالها: خلي نقول للفلاح مول الأرض باللي أنا رايح نتزوج وراح ندي أيامات راحة. وراحوا وصلوا لدار الفلاح. أهبط من فوق الحصان ودق الباب. خرج الفلاح وقال: لباس، وش كاين؟ وش بيك جيت وخليت خدمتك؟ قالوا الجنيني: يا سيدي، أنا قررت باش نتزوج ولازمني نرتاح أيامات، وراني جيت باش نقول لك. قال الفلاح وهو يضحك: وشكون هادي اللي راح ترضى بيك؟ قالوا الجنيني: هادي اللي فوق الحصان. تلفت الفلاح باش يشوفها. دهش وقال: هادي ملايكة ولا جان؟
وقال في نفسه هادي تصلح لي أنا، نتزوج بها أنا خير. وقال للجنيني دقيقة، خليني نحكي أنا وياها شوية ونعرف أصلها، على خطر أنت كما خويا وما نرضى لكش تدي مرة ما تصلحش. ودخل للفلاح للدار ومعاه المرأة وقال لها انت يا صح موافقة باش تدي هاد الجنيني؟ راهو جنيني وراهو يخدم عندي وانا قادر نعيشك في خير، وراهو عندي أراضي وسواني وكل شيء، واش قولك نديك أنا؟ قالت المرأة موافقة. وخرج السي الفلاح وقال للجنيني اذهب من قدامي وانسى حكاية الزواج، والمرأة راني أنا سيدك وانا راح نتزوج بها، هيا امشي ما نزيدش نشوف وجهك. راح الجنيني وهو يندب على سعدو، قال بالك حاطني راح نسكت له ونخليه يدي لي زوجتي. قال خليني نروح للشيخ نتاع القرية نشكيله. وراح طول لدار الشيخ وحكاله الحكاية كاملة. الشيخ بعد تراجل وقال له قول للفلاح يجيني الآن هو والمرأة، وإلا ما جاش والله العظيم نشكي بيه، وغدوة يصبح في الحبس. والغدوة جا الفلاح ومعه المرأة ودخل لدار الشيخ يلقى الشيخ والجنيني. الشيخ أول ما شاف المرأة حتى هو عمت عينه وقال وش هادي، حورية من الجنة؟ قال خليني نعرف وجهة نظر المرأة، وطلب من الجنيني والفلاح يستناوه لبرا. وقعد هو والمرأة داخل الدار وقال لها يا ذات الحسن والجمال، أنا الشيخ وراهي كلمتي هي اللي تمشي في القرية، والفلاح راجلك أنا نحكم فيه، أخطيك منه وتزوجي بيا أنا. قالت المرأة موافقة يا سيدي الشيخ. وطلع الشيخ وقال للفلاح هيا اذهب من قدامي، المرأة هادي راح نتزوج بها أنا، وكنت تحتاج راني نشكي بيك ونبيعك في أملاكك، هيا اذهب من قدامي، وانت تاني الجنيني ما عادش نحب نشوف وجوهكم. الجنيني بدا متشمت في الفلاح وقاعد يقول له شفت كيفاه فكها لك كما فكيتها لي. قال له الفلاح محسوب انا راح نسكت، درك نمشي للقايد وهو اللي يحكم في الشيوخ كامل. وفي حينه راح لدار القايد والجنيني يتبع فيه. وصل للفلاح واستأذن وقالوا له ادخل. قال للقايد الحكاية كيفاه، وحكى لهداك القايد الحكاية والشيخ اللي فكلو زوجته بعد ما وافقت الزواج به. قال القايد الشيخ يدير هكا جيبوه لي والله درك نوريلو كيفاه. وجا الشيخ ومعه المرأة. السي القايد هو شاف المرأة وبدات عينو زايغة وضرب بيدو على خدو وقعد يتفرج في الحسن والجمال. قال استناني يا شيخ في الخارج، راني نحب نعرف راي المرأة في هاد القضية تاعكم. الشيخ خرج والسي القايد قعد يتفرج في الجمال والحسن وقال لها يا مرأة الشيخ هداك قادر ندخلو الحبس، وانا راني القايد نحكم في 100 شيخ كما هو، اخطيك منه وتزوجي بيا انا، وش رايك؟ قالت له المرأة موافقة يا سيد القايد. خرج القايد وقال للشيخ اذهب من قدامي، المرأة رايح نديها انا وهي موافقة. قال له الشيخ بصح يا سيدي راهي وافقت تتزوج بيا انا قبلك. قال له القايد لا وافقت ولا شيء، اخطيك من هاد التفاهات وروح من قدامي وما نحبش نزيد نشوف وجهك، ولا والله ندخلك للحبس ونشمت فيك العدية.
راح الشيخ وهو يتحسر ويقول صح عليه نحاها لي. وشاف الجنايني والفلاح يضحكوا من بعيد، وقال الشيخ محسوب أنا راح نسكت لهاد القايد، غدوة نروح للوزير في المدينة ونشكيله. وغدوة راح الشيخ للمدينة ومعاه الجنايني والفلاح يتبعوا فيه. وصل السي الشيخ وشاوروا عليه وقالوا له هيا ادخل، راهو الوزير يستنى فيك. دخل وقال للوزير بلي القايد فكلو زوجته. أمر الوزير الحراس وقال امشي ودرك في الحال وجيبوا لي القايد الفلاني هو والمرأة نتاعو. وفي ساعة وصل للقايد ومعاه الزوجة تاعو. دخلت المرأة الأولى لمكتب الوزير، شافها السي الوزير وقال وش هذا؟ كاين ننسى بهاد الجمال في هاد الدنيا، سبحان الخالق. وقال لها يا مرأة أنا راني وزير وشاني عالي، نحكم تحت السلطان طول، وهاد القايد راجلك نقدر نبطلو من خدمته ويولي بطال، ونقدر ننفيه تاني من البلاد. واش قولك تزوجي بيا أنا؟ قالت المرأة موافقة يا سيد الوزير. ودخل السي القايد وقال له الوزير اسمع يا قايد، أنا راني قادر ندخلك للحبس ولا ننفيك من هاد البلاد، ما نزيدش نحب نشوف وجهك ونسى حكاية هاد المرأة، فهمتني؟ هيا تهب من قدامي. وخرج السي القايد نادم والغل والنقمة في عينيه، وزاد شاف الجنايني والفلاح والشيخ يضحكوا. قال محسوب حتى أنا راح نسكت له، راهو كاين السلطان فوقه يحكم فيه. راح للقصر، وكالعادة الجنايني والفلاح والشيخ يتبعوا فيه من بعيد. شاور الحراس ووافق السلطان وقال لهم خليه يدخل. دخل للقايد وقال للسلطان يا سيدي أراهو ها هو واش صرا واش صرا. قال السلطان الوزير نتاعي يتصرف هكذا. وأمر الحراس وقال لهم جيبوا لي الوزير والمرأة درك. وأمر السلاطين طاع. في 10 دقايق جا الوزير ومعاه المرأة. السي السلطان شاف المرأة وقال هذه حورية من الجنة، هذه أجمل الجواري عندي، ما تجيش في ضفر من أظفر المرأة هذه. وقال للمرأة أنا السلطان وأنا اللي نحكم في هاد البلاد، والوزير قادر نحكم عليه بحبل المشنق درك. واش قولك تزوجي بيا؟ راني سلطان. المرأة قالت الله يبارك يا سيد السلطان. السلطان قال للوزير يا روح من قدامي وكنت خشن راسك، والله نحكم عليك بالشنق ولا نبطلك من خدمتك وندخلك للحبس. السي الوزير خرج يبكي من القعرة، ولقى الجنايني والفلاح والشيخ والقايد يتفرجوا فيه ويضحكوا عليه. قال الوزير راهو كاين المجلس الأعلى هو اللي يحكم في السلطان وقت اللي يغلط. وراح للمجلس يلقى شيخ المجلس وحكالو الحكاية. شيخ المجلس الأعلى قال جيبوا لي السلطان. السلطان دخل للمجلس، لقى الوزير ومعاه شيخ المجلس، وفجأة دخل للقايد والشيخ والفلاح والجنايني وقالوا يا سيدي انصفنا بالحكم. شيخ المجلس الأعلى سمع كل واحد وحده، المرأة، الجنايني، الفلاح، الشيخ، القايد، الوزير والسلطان، وقال غدوة الصباح نتلاقاو والناس كامل في ساحة البلاد الكبرى باش نحكم في هذه القضية. وغدوة شيخ المجلس أمر الجنايني والفلاح والشيخ والقايد والوزير والسلطان باش يوقفوا على خط مستقيم بجنب بعضهم
وأمروا المرأة باش توقف على بعد 200 متر عليهم. وقال شيخ المجلس الأعلى اللي راح يجري ويوصل الأول هو اللي راح يتزوج بها. بصح شيخ المجلس ما قال لحتى واحد باللي هو حفر حفرة في وسط مسار السباق، وفي الحين قال استعدوا وانطلقوا، وبداو كامل يجريوا بزربة شكون يوصل للمرة الأول. بصح كل واحد كان يوصل لهذيك الحفرة يجي غارق وسطها ويطيح. الخماس والفلاح والشيخ والقايد والوزير والسلطان كامل طاحوا وسط الحفرة، وحتى واحد ما وصل للمرأة. وجا شيخ المجلس الأعلى وقال ما غروا يغروا البين. أهل العقول ارتاحت، وواش هزت من وزارة وسلاطين سيسان بالجير خاخت، وينو الأول وينو الثاني كامل في هاوية راحت. الحكاية هادي ما هيش على مرأة، بصح هي بمعنى على الدنيا اللي ما يشبع منها حتى واحد، لا من كبر شانو ولا من قل، الكل تجري على الدنيا. حكايتي الموالية بعنوان الحطاب والحنش. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. يحكيو في قديم الزمان باللي كاين راجل حطاب كل صباح يهز البهيم نتاعو والفاس ويروح للغابة يجمع حطب ويهبطوا العشية للمدينة يبيعوا، والفلوس اللي يدبرهم يقضي بهم قضية العائلة. هديك العادة كل يوم. كاين نهار وهو يجمع في الحطب وفي وسط الغابة خرج له حنش. هاد الحنش كان كبير، خرج له من تحت شجرة كبيرة وفي فمه كعب الويز، ورماها للحطاب ودخل ورجع له الحفرة نتاعو. السي الحطاب هز كعبة الويز وشافها، قلبها وحطها في جيبه وساق البهيم وهبط للمدينة كما العادة، باع الحطب وروح للدويرة نتاعو. في الليل حكم كعبة الويز وحطها في صندوق قديم في الخزانة نتاع الدار، ومن بعد طاح رقد. غدوة كالعادة أرجع للغابة، نهار كامل يجمع في الحطب ويحط فيه فوق البهيم، وبالصدفة عدى من قدام الشجرة تاع البارح اللي طلع له منها الحنش. وهو واقف ويتفرج خرج له الحنش وفي فمه كعب الويز تلمع، ورماها له كالعادة ورجع. فرح السي الحطاب وساق البهيم وروح للسوق وباع الحطب. وفي الليل قال يا مرا كون نحكي لك واش صار لي البارح واليوم في الغابة ما تصدقيش. قالت له مرتو ان شاء الله خير، واش كاين يا راجل؟ قالها البارح وانا نجمع في الحطب خرج لي حنش كبير، اول مرة نشوف حنش في هداك الكبر، وفي فمه كعب الويز، ارماها لي ودخل للحفرة نتاعو. واليوم نفس الشيء، عاود خرج لي الحنش ورمالي كعبة الويز. قالها سكتي يا مرا ما تقولي لحتى حد، كوني كتب ربي رانا نوليو اغنياء وهو ربي رزقنا. قالها كون غير هاد الحنش يحكم في العادة نتاعو وكل نهار يرمي لي كعب الويز. قالت له مرتو الله لا يقطع لنا عوايد ان شاء الله. وغدوة رجع الحطاب لوسط الغابة وكما العادة خرج له الحنش ورمالو كعب الويز. وبعد غدوة كيف كيف، والنهار اللي بعده كيف كيف، ولا كل نهار السي الحطاب يروح يحمل الحطب ويبيعه، وفي الليل يدي كعبة الويز ويخبيها في الصندوق. وواحد النهار قدر ربي العالي ومرض السي الحطاب، حكم الفراش وما قدرش ينوض، وهو عنده ولده في عمره 30 سنة. قال له يا ولدي أنا مريض وما عندي جهد، ما نقدرش نروح نجمع الحطب، روح انت لوسط الغابة
وجمع ما قدرت عليه من الحطب. ولما تجي أروح وسط هداك الواد اللي فيه شجرة خروب، أقعد تحتها ودرك يخرج لك حنش يرمي لك كعب الويز، هزها ورواح وما تدير حتى حاجة أخرى. راح الولد للغابة وكما قال له بوه، وصل بدا يجمع في الحطب. لما كمل راح للشجرة اللي قال له عليها باباه، وخرج له الحنش ورمى له كعب الويز، وعاود دخل هداك الحنش للحفرة نتاعو. روح الولد للسوق وباع الحطب، ومن بعد روح للدار ومد كعبة الويز لباباه. وغدوة زاد الولد رجع للغابة، بصح طريق كاملة وهو يخمم ويقول زعما واش كاين، بالك يكون كنز كبير في الحفرة نتاع الحنش، وما شكون نهز الكنز كامل خير من اللي كل نهار كعب الويز. وبابا كيفاه راضي بهذا الرويق، بصح هاد الشياب الناس لا تفهم ولا تعرف شيء، ودرك نوريلو كيفاش نغناو في نهار واحد. وصل هداك الطفل للغابة، جمع الحطب، ولما وصل للشجرة نتاع الخروب طلع له الحنش ورمالو كعب الويز. الطفل ما كانش من العكسين، هز الفاس الفوق وهبط بيه على الحنش بضربة قوية، جابو مقسوم على 2. بصح هداك الحنش لما تقص من الاخر تاعو ما ماتش، راح متجه لرجل هداك الطفل ونفخ عليه نفخة ولسعو وجابو مطيش ومات. وقف البهيم وقف حتى عشات العشية، وولا بالخطوة وعرف الطريق نتاع الدار. تحيرت أم الولد والحطاب، زعما ولدي وش بيه، زعما وش صرالو. عداو ليلة كاملة مشوشين، بصح كانت الدنيا ظلام وما قدروش يخرجوا للغابة. الغابة كلها هوايش وديابة وما يقدر حد يدخلها في الليل. لما طلع الصباح خبروا ولاد المدينة وتنشر الخبر، وقالوا وش قال. ولد الحطاب خرج للغابة يجمع في الحطب عوض باباه المريض، وراح وما ولاش. وخرجوا الرجال والولاد يحوسوا عليه وسط الغابة، كل مجموعة في جهة من الغابة، حتى لقاوه مطيش ميت وملسوع وقدامه فاس وديل الحنش. أروحوا به للدار وقامت الجنازة وكل شيء. الحطاب فهم وش صار، باللي الولد غلط ودار به الشيطان وحب يقتل الحنش ويدي الكنز مرة واحدة. بكى المسكين هو والعجوزة، وبعد مدة ولا الحطاب بخير وعافاه الله من المرض. هز بهيمو والفاس وراح للغابة، راح خطوة حتى وصل للشجرة نتاع الحنش. هو صح وصل، بصح الحطاب لما وصل للشجرة الحنش طلع له متخشش وعينيه شاعلة فيه من النار، وقال له احبس تما وما تقدمش، اخدم في اي بقعة، بصح هاد المكان هذا ما تزيدش تجي ليه ابدا، ولا رايح ندير لك كما درت لولدك. قال له الحطاب بصح انا وش درت؟ قال له الحنش عملت عمايل. قال له الحطاب انا راني راجل كبير وبعقلي، يستحيل نغلط غلطة ولدي وما نديرش كما ولدي ابدا، وولدي صغير وطايش وانا راجل كبير وشايب، كيفاه انت تنفعني وانا نقتلك؟ قال له الحنش نعرف هذا كامل وعمري ما شت منك مضرة، بصح واش يفيد باش نقعدوا انا وانت منين تشوفني تتذكر ولدك، وانا وين نشوفك نتذكر ديالي اللي قصهولي ولدك، ورايح يجي النهار اللي رايح يغلط واحد منا، هيا مشي على حالك. الخواتات والديابة. بسم الله بديت
وعلى النبي صليت. كان يا مكان في قديم الزمان يحكيو على ملك عنده أراضي وخيرات كتيرة، وعنده 3 بنات. الكبيرة اسمها ريم، كانت شابة وشعرها أحمر. ماريا كانت هي الوسطانية، شعرها كحل وطويل وكانت قل من خوتها بعامين. وبسمة هي الصغيرة، كانت بيضة وشعرها صفر، وكانت هي الأجمل في خواتها. بعد ما ماتت تمهم تملكهم الحزن هما وباباهم، وباه يعوضهم الأب راح تزوج بوحدة هي في الحقيقة سحارة. بصح الملك ما كانش على باله، هو قال المهم نلقى اللي يحن على بناتي. هاد السحارة في الحقيقة هي عجوزة، ولما دارت السحر الأسود تحولت لشابة. كان الهدف تاعها الأول تستولي على أملاك الملك. في اليوم الأول اللي دخلت فيه للقصر عاملت البنات بقسوة، وكانت تجبرهم باش يديروا أعمال شاقة في القصر وخارج القصر. مرض الملك وكانت صحته كل يوم تتدهور، وهي كي تشوفوا هكاك تزيد تقسو على البنات. كانوا هادوك البنات مساكن حاملين الذل والقسوة، وكان عندهم أمل باش يرتاح باباهم ويشوف لهم حل. في ليلة من الليالي لما كان باباهم راقد قررت مرته باش تتخلص من بناته. راحت لواحد الغرفة كبيرة وفارغة في القصر، وبقات تدير في السحر تاعها. شلت يد ريم اليمنى وشلت يد ماريا اليسرى، وبسمة ردتها بكوشة. راحت ليهم وقلت لهم خرجوا عليا وروحوا عيشوا في الغابة، هذا ما يليق بكم. بكاو البنات مساكن وكانوا خايفين، بصح وش يديروا؟ راحوا للغابة اللي كانت موحشة وخطيرة. تجمعوا مساكن وبقاو يصبروا في بعضهم. قلت لهم ريم لازم نبقاو مع بعضنا، وبربي ان شاء الله نلقاو حل باش نخرجوا من هاد الهم. وافقوا الخواتات وهما حزان، ومع الايام بناو كوخ صغير باش يتحماو بيه. كانت كل صباح تنوض خوتهم الصغيره تجيب لهم ما ياكلوا من الفواكه وتجيب لهم الماء، وكانت تدير اشارات ودايما تتبسم باش تشجع خواتاتها، وهي مسكينه من داخل العالم بها ربي. روحي ايام وروحي ايام، وكل يوم يجي كان عند البنات أسوأ من اليوم اللي يروح. كانوا كل ليلة يمدوا يديهم من ربي ويبكي ويدعيو باش يدير لهم ربي حل ويخرجهم من الشي اللي راهم فيه. وفي يوم من الايام وهما ماشيين في الغابة باش يجيبوا الحطب، سمعوا صوت كلب ينبح، وكان صوته ضعيف جاي من بعيد. مشاو البنات بالشوية جهة هداك الصوت. لما وصلوا لقاو 3 ديابة صغار، كان باين عليهم باللي راهم مراد وبردانين وجعانين، وكانوا يشوفوا مع البنات بحزن. البنات غاضوهم وقرروا باش يديوهم ويعتنيوا بهم. كل واحد من الديابة عطات له وحدة من البنات اسم، وواحد سماوه فريد، وواحد رعد على خاطر صوته قوي بزاف، وواحد ليل على خاطر كان كحل كي الليل. المهم بقاو مع هادوك البنات يوكلوهم ويشربوهم حتى كبروا ولاو ديابة كبار وقويين، ولاو هما اللي يحميو في هادوك البنات من وحوش الغابة. وهكذا امتانت العلاقة بينهم. كان ليل ديما يوقف قدام الكوخ ويقعد يحس في هادوك البنات. ورعد ديب ماريا كان قوي بزاف، يروح يتجول في الغابة ويحوس على الماكلة. أما فريد كانت علاقته خاصة مع بسمة، مهما كانت مسكينة ما تهدرش، بصح بالإشارات كان يفهم عليها وينفذ الشي اللي تقوله له.
نهار من النهارات زادوا خرجوا البنات كالعادة للغابة باش يجيبوا الفواكه هما ياكلوا هما يتمشاو. خرجوا لهم قطاع طرق وهجموهم، وكان واحد فيهم حاكم سيف والزوج الاخرين حاكمين سكاكن ويبانوا مغشين. البنات خافوا منهم وبقاو حاكمين في بعضهم. بصح هادوك القطاع ما شافوش باللي كاينين هادوك الديابة ورا البنات، وهجموا عليهم الديابة وقطعوهم تقطيع، ومن بعد اداو اجسامهم المقطعة لوسط الغابة. بعد هذا الحادث حسوا البنات باللي الغابة ماهيش مكان آمن ليهم، وكان لازم عليهم يرحلوا لبلاد آمنة. وهما هكاك يشوفوا في قافلة معدية وهازة معها الجنود والخيول والرجال والنساء والولاد الصغار. الظهر فيهم باللي رايحين لكش قرية. شافوا البنات مع بعض وكانت كل واحدة في قلبها تقول بالك هذه هي فرصتنا باش نخرجوا من هاد الغابة. بعد سمعوا هادوك الديابة يعويوا بصوت حزين. أثروا في هادوك البنات وما قدروش يروحوا ويخليوهم. فاتت الأيام والليالي وكانوا البنات دايرين بالنار يتدفاو. بداو الديابة يديروا في حركات مش مالفين يديروها. حاروا البنات وخافوا، وفجأة ولاو يعويوا بصوت يخوف. لاحظت وحدة من البنات باللي عينين الديابة يلمعوا بشكل غير طبيعي. من بعد انطق واحد في هادوك الديابة وقال احنا ماناش ديابة عاديين، احنا أمراء تحولنا بسبة سحر أسود. جمدوا هادوك البنات من الخوف والصدمة وما قدروش يصدقوا واش سمعوه واش شافوه. زاد انطق الديب التاني وقال هي صح، احنا كنا أمراء في قرية بعيدة، بابانا كان ملك عظيم، بصح وزيره تآمر علينا وقتل بابانا الملك ورمى علينا الشعوذة تاعو وتحولنا لديابة. ومن هداك الوقت وحنا نعيشو في هاد الغابة نحوسوا على طريقة نفكوا بها السحر. زاد انطق الديب الثالث وقال احنا كنا حاطين رواحنا رايحين نبقاو هكا حتى شفناكم وشفنا فيكم الأمل، وحسينا باللي نتوما قادرين باش تعاونونا وتفكوا علينا هاد السحر. نطقت ماريا وقالت له بصح حنا بنات عاديات، كيفاش رايحين نديروا باش نفكوا عليكم السحر؟ قال لها فريد كاينه واحد الشجرة سحرية في عمق الغابة سمعنا بيها من خلال الطيور، إلا وصلنا ليها رايحة تقدر تعاوننا. في هذيك اللحظة حسوا البنات باللي راهم يحلموا، بصح داروا إرادة وقالوا لازمنا نكملوا معروفنا معاهم ونروحوا لهاد الشجرة ونشوفوا واش يصرى. وقالوا للديابة وطمنوهم باللي ما همش رايحين يتخلاو عليهم ورايحين يجربوا يساعدوهم. وجدوا رواحهم ومشاو في الرحلة تاعهم وسط الغابة. كانوا كل ما يمشيو في هذيك الغابة تزيد كثافة هذوك الأشجار ويزيدوا هما يتمسكوا بعضهم أكثر، والديابة يمشيو من وراهم. مشاو حتى وصلوا لواحد النهر كبير وفيه المقاوي بزاف. ووقفوا البنات وقالت وحدة منهم كيفاه درك رايحين نعقبوا هاد النهر؟ راهو يجري جريان وقادر يكون خطر علينا. جاوبها ديب من الديابة وقال لها لازمنا نلقاو كيفاش نعقبوه، لازمنا نحوسوا بالك نلقاو كشما جسر ولا حاجة. وهما يهضروا قاطعتهم وحدة من البنات وقالت هاهو جسر بصح يبان قديم بزاف، الله غالب ما عندناش حل، لازم نروحوا فوقو. وراحوا ليه. لما طلعوا فوقو بدا الجسر يتحرك، ولما نصفوه هبت ريح قوية وزاد هداك الجسر في التحرك. حكموا البنات في حبال الجسر القديمة وبقاو يتحداو في هديك الريح،
ويمشيو بالخطوة بالخطوة حتى قدروا كامل يعقبوا منه. كملوا طريقهم، ومن بعد سمعوا أصوات طيور تخوف فيهم باش يوليو منين جاو. انطق واحد من الديابة وقال: سدوا ودنيكم وكملوا الطريق. سمعوا البنات لهضرة هداك الديب وسدوا ودنيهم وكملوا طريقهم، وطاحت عليهم المطر خيط من السما. زربوا دخلوا لواحد المغارة. قال لهم الديب: رانا قريب نوصلوا للشجرة، على خاطر هاد المصاعب اللي لقيناها في طريقنا هي بمثابة حماية. هاد الحماية تبعتها الشجرة باش واحد ما يوصلها. وبقاو قاعدين في هديك المغارة حتى هدات هديك العاصفة. لما هدات خرجوا طول وكملوا طريقهم، وبداو الشجر يبعدوا على بعضهم حتى بانت لهم في وسط الغابة شجرة كبيرة مختلفة على باقي الأشجار. كان الجو حول هديك الشجرة هادئ بزاف. فرحوا البنات وقالوا: أخيرا وصلنا للشجرة السحرية. قربوا منها هما والديابة، طابسوا عليهم أغصان الشجرة بهدوء كأنها كانت ترحب بهم. قالت لهم بصوت حنين: أنا على بالي بقصصكم وعلى بالي على جيتوا هنا. ما تتقلقوش، أنا درك نحاول نساعدكم. هي ماشي حاجة سهلة بصح نحاول. ودارت بأغصانها للبنات وقالت لهم: لازمكم تروحوا تحوسوا على 3 فواكه راهي حطتها مرت باباكم في بلايص متفرقة من هاد الغابة، ولازم كل واحدة منكم تلقى الفاكهة الخاصة بها. دارت للبنت الكبيرة وقلت لها: التفاحة تاعك هي تفاحة حمراء بلون شعرك. وقالت لماريا: انتي لازمك تلقاي حبة كرطوس لونها كحل كما لون شعرك. رايحين تلقاو هاد الفاكهتين في مغارة تحرسها أشياء غريبة وما تحبش النور، لازمكم تمشيو في الظلام وتجيبوهم. ودارت للبنت الصغيرة اللي هي بسمة وقالت لها: انتي حوسي على إجازة صفراء بلون شعرك وراهي مخبية وسط شجرة عملاقة في مستنقع، ولازمك تعرفي تتعاملي مع الطين والضباب باش توصلي لها. ودعوا البنات الشجرة وحكموا الطريق للكهف اللي كان في جهة موحشة. شجعوا البنات بعضهم باش يدخلوا ويجيبوا التفاحة والكرطوسة وينحيوا السحر من عليهم، وتشجعوا ودخلوا بحذر. كانت الظلمة تزيد كل ما مشاو في هداك الكهف، وهما كانوا خايفين وبردانين. وفجأة ظهرت قدامهم أشباح. قالت ريم الماريا: لازم نشعلوا الضوء لأنه هاد الأشباح كما خبرتنا الشجرة ما يحبوهش. وكما كان الحال شعلوا المشاعل اللي جابوهم معهم، وبداو هادوك الأشباح يروحوا. كملوا داخلين في ممر الكهف، ولما خلصوه لقاو غرفة فيها ضو خافت وفيها صندوق قديم. قربوا منه وحلوه، وإذا بيه في داخله شجرة. وبدات هديك الشجرة تكبر وتكبر حتى تفرع منها 2 أغصان، وواحد فيه تفاحة حمراء والآخر فيه كرطوسة كحلة. قطفت ريم التفاحة بحذر وقالت: بالسيف لا رايحين نتهناو من هاد السحر. وعضت عضة من التفاحة وحست بيدها اليمنى سخنت بزاف، وبدات تتحرك فيها بشوية بشوية. ونفس الشي دارت ماريا وقدرت تتحرك يدها اليسرى. زربوا خرجوا من هذاك الكهف وهما فرحانين، نحى منهم السحر وراحوا مع خوتهم بسمة يحوسوا على إجازتها في وسط المستنقع. راحوا يمشي وهما خايفين من الشي اللي راح يصرى لهم. مشاو مسافة ومن بعد وصلوا لبلاصة معمرة بالضباب،
ولقاو البرك تاع الماء مع الطين. وفي وسط هاد الشي كانت كاينة الشجرة العملاقة، وفي وسطها الإجازة. بقات تشوف بسمة مع هداك الوحل، وقالت في نفسها كون نمد رجلي رايح يجبدني. وهي تخمم، تفكرت نصيحة باباها اللي ملي كانوا صغار يقولها لهم، وهي أنه كل ما واجهنا الحياة بعنف تقابلنا بالمثل، وكل ما سعينا ليها بالهدوء تقابلنا بنفس الشيء. وتشجعت وقررت تمشي فوق الوحل بخطوات هادئة وثابتة، ونجحت ووصلت للشجرة. مستها بلطف وتحل جذع هذيك الشجرة، لقات في نصها الإجازة الذهبية. مدت يدها وعضت عضة صغيرة، وصرات المعجزة وتفك السحر، وولات تهدر وتعيط على خواتاتها. هي فرحانة ورجعت بخطوات ثابتة. عنقوا بعضاهم وفرحوا، بصح فرحتهم ما كانتش كاملة، لأنه ما زالت لهم مهمة أخرى تستنى فيهم، وهي فك السحر على الديابة اللي هما في الأصل أمراء. وولاو للشجرة السحرية بلا تردد باش تدلهم على الطريق. كي وصلوا لهذيك الشجرة قالت لهم درك لازمكم تروحوا للجبل على حواف في الغابة، وتم تلقاو بير الأمنيات، وهذا هو الشيء اللي نقدر نعاونكم به. ونزيد نوصيكم وصايا ونقولكم تولوا من الشيء اللي طلبوا منكم هاد البير. هادي راهي بير طماعة. لموا بعضاهم وحكموا الطريق، مشاو، وبعد أيام قابلهم الجبل الضخم اللي فيه البير، ووقفوا كامل قدام هداك البير. نتقترم وقالت يا بير، حنا جيناك من بعيد قاصدينك باش تساعدينا ويوليو الأمراء لحالتهم الأولى. جاوبتها البير وقالت لها أكيد نساعدكم، هاد الشي بالنسبة لي سهل. فرحوا كامل بجوابها، بصح قطعت فرحتهم وقالت لهم بصح ما قلتوليش واش رايحين تمدولي. شافوا مع بعض خايفين تزيد تطمع في حاجة ما يقدروش عليها. قالوا لها واش هو الطلب تاعك؟ قالت لهم الطلب تاعكم راهو عظيم، ولازم تمدولي أجمل وحدة فيكم باه تعيش في وسطي وتونسني. خافوا البنات وحزنوا الديابة، بصح مرضاوش بطلب البير. قدمت بسمة للبير وقالت لها عاوني أصدقائي الديابة باه يوليو لطبيعتهم، وعاوني خواتاتي يسترجعوا مملكتهم، وانا رايحة نكون ونيستك. وما خلاتش الفرصة للديابة ولا لخواتاتها باش يمنعوها، وزربت رمات روحها في نص البير. بكاو خواتاتها وحزنوا الديابة عليها، وهما هكاك انفجرت هذيك البير وقالت لهم هيا كل واحد من الأمراء يشرب من هاد الماء. تقدموا هادوك الديابة وشربوا، وطول تحولوا لحالتهم الطبيعية. زادت قالت لهم البير درك باه تردوا المملكتين لازم عليكم تطفيوا النار بالماء. شافوا مع بعضهم وهما مش فاهمين. زادت بينت لهم كتر وقالت شوفوا يا بنات، كاينة في غرفة مرت باباكم جرة فيها ماء، لازم تديوها بأي طريقة، ومن بعد تروحوا لجزيرة العجائب وتم تلقاو أغرب وأجمل النباتات. حوسوا على الزهرة الوحيدة اللي لونها أخضر، أديوا منها 3 قطرات وزيدوهم على الماء اللي في الجرة. بصح تولهم من ريحة الزهرة، ريحتها راهي قوية وكون يشمها إنسان يرقد 100 عام.
لازمكم تروحوا في يوم بلا ريح، وبعد ما ديروا الشي اللي قلت لكم عليه يتوجهوا الأمراء لقصر باباه ويروحوا لغرفته يلقاو نار شاعلة وما تطفاش. كون ترميو فوقها الماء رايحين تقضيو على الساحرة الشريرة وعلى الساحر اللي سرق باباكم، وهكذا تسترجعوا المملكتين مع بعض. سمعوها واش قالت ووجدوا رواحهم باش ينفذوا. لما مشاو شوية قلت لهم شوفوا عندي لكم اقتراح، انتوما باينين طيبين ونفذتوا الشي اللي قلت لكم عليه، وانا نقول لكم كون تقدروا تجيبوا لي الساحر والسحرة رايحه نرجع لكم البنت. فرحوا بزاف بالرغم من الشي الصعيب اللي يستنى فيهم، وقصدوا قصر البنات. كانوا يمشيوا الليل مع النهار حتى وصلوا ليه. لما كانوا في طريقهم فكروا في خطة، ولما وصلوا طلعت ريم وراحت لغرفة السحارة. طلعوا ليها بشوية بصح فاقت بيهم وبدات تدير في السحر تاعها عليهم. قبل ما يقسم هذاك السحر زربت ريم تجري لهذيك الجرة اللي فيها الماء وراحت للشرفة ورماتها لخوتها، ومن بعد تحولت الحجرة هي والأمير. خوتها اللي حكمت الجرة راحت تجري هاربة هي والأمراء، ركبوا في قارب صغير لقاوه في النار وتوجهوا لجزيرة العجائب باش يوصلوا لهديك الزهرة. بقاو 3 أيام وهما هكاك، المواج تضرب فيهم والشمس تاع الصباح فيهم، بصح مستسلموش حتى وصلوا. لما وصلوا توغلوا في هديك الحديقة وبقاو يحوسوا على الزهرة الخضراء. حوسوا حتى لقاوها وحطوا 3 قطرات منها في جرة الماء. بصح الأمراء في زوج نساو تحضير الشجرة ليهم من ريحتها، وهبت ريح خفيفة وشموا هدوك الأمراء للزوج ريحتها وطاحوا راكدين. البنت كانت مدايرة حسابها وسدت خشمها، وكي شافت الأمراء رقدوا بكات على المسؤولية الكبيرة اللي رايحة تكملها وحدها. بصح عزمت وصممت باش تكمل وش بقى. هزت الجرة وقطفت شوية فاكهة وراحت في القارب 3 أيام وهي تجدف وتاكل من الفواكه. عطاوها طاقة عجيبة، ما حست لا بالجوع ولا بالنوم ولا بالعطش، ووصلت لقصر الأمراء وهزت الجرة وهي مخبيتها بقشها، وودات تاني تفاحة حمراء من الفواكه اللي جابت معها ومشات. ولما وصلت لباب القصر قالت للحراس أنا جيتكم قاصدة ملككم وحبيتكم تقولوا له باللي أنا سحارة وجيتوا من بلاد بعيدة وجبت له معايا تفاحة عجيبة. أديوها قولوا له راني جبتها له وجبت له معايا ما خير منها. اداها واحد من الحراس وراح للملك وقال له واش قالت له ماريا. اداها الملك الشرير اللي كان مريض وحاروا في مرض الطبة والطلبة. عض منها عضة وحس بطاقة عجيبة. فرح وقال للحارس ازرب جيب هاد السحارة ما تخليهاش تسن اكثر، ودخلوها للقصر. وراح ليها الملك وهو يزرب وقال لها منين جبتي هاد التفاحة؟ لي زمان ما حسيتش بهاد الطاقة. قالت له السر ما راهوش في التفاحة، السر في واش نزيد لها انا. قالها بلهفة مالا انت عندك سر علاجي. قالت له هيه وعلى هادي جيتك. فرح السحار وطلب من الحراس والخدم يوفروا لها واش تحب. قالت له شوف يا سيدي باش تسهل عليا الامر ونداويك لازم تبقى في فراشك 3 أيام وواحد ما يدخل علينا، لازم ما يتفتح لا باب ولا طاقة باش نطيب التفاحة على نار هادية، ولازم نطيبها في غرفتك. تحمس الملك وقال لها
راهي النار دايما شاعلة في غرفتي، هيا نبداو درك. وراحوا لغرفتو وهو حكم مفراشو زعما باش يبدا العلاج. فرحت البنت لما شافت النار وحلت الجرة بزربة وصبتها عليها. بدا السحار يتلوى ويعيط ومن بعد تشل. لما سمعوا أهل البلاد بواش دارت البنت فرحوا بها وفرحوا أنهم تخلصوا من الملك الظالم. في يوم من الأيام والبنت تطل من الشرفة شافت الأمراء في 3 أخت هريم جايين متجهين للقصر بعد ما تخلصوا من سحرها. فرحوا كامل وشكروها على شجاعتها، وبلا ما يرتحوا داو السحارة والسحار اللي كانوا في السجن للبير باش يجيبوا بسمة. لما وصلوا رماو السحارين فيه وطلعت بسمة من البير. راح يجري ليها فريد وشكرها وقال لها: من نهار لقيت كنتي مساندتني ومتخليتيش عليا. فرحت بسمة وحشمت. ومن بعد توجهوا كامل لقصر الأمراء وطلب فريد من بسمة الزواج، وليل من ريم، ورعد من ماريا. وقاموا الفراح والليالي الملاح 7 أيام و7 ليالي. وعينوا البنت الكبيرة والأمير الكبير ملك وملكة. وبعد أيام من العرس زاروا البنات قصر بابه بعد ما تفك هو تاني من السحر، وعاشوا بقية حياتهم في أمان وهنا. ولد السلطان وولد الفلاح. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. يحكي زمان على ولد السلطان وولد فلاح من وقت اللي كانوا صغار صحاب ديما يلعبوا مع بعض طول النهار في الحديقة نتاع القصر. هداك ولد السلطان حاسب ولد الفلاح كما أخوه، حتى لما كبروا كلمة أعوذ بالله ما جاتش بيناتهم، صحاب وما يتفارقوش. نهار من النهارات خرجوا للغابة باش يصيدوا، ومع نص النهار تعبوا وقالوا هيا نرتاحوا شوية. وتمدوا تحت الشجرة وقعدوا يحكيوا حتى هزمها من النوم ورقدوا. سي ولد الفلاح في المنام يشوف في 2 حمامات حطوا فوق الشجرة وقاعدين يحكيوا. قالت الحمامة الأولى: مسكين ولد السلطان على قريب رايح يموت ورايحة تجيه قارورة فيها العسل وفيها السم، ولا كان ما ماتش ومناه أراه بعد أسبوع رايح يجيه حصان هدية ورايح يموت وقت اللي يركب فوقه، وإذا كان منع مرة أخرى من الموت أراه بعد أسبوع وليلة عرسه راح يدخل عليه تعبان كبير ويلسعه حتى يموت. نطقت الحمامة التانية وقالت: اللي يحذر ولد السلطان من 3 مخاطر هادو رايح يتحول للشجرة طول حياته. وفي لحظة ناضوا ولد السلطان وولد الفلاح من النوم. بصح المفاجأة أن ولد الفلاح هز راسو الفوق شاف 2 حمامات قاعدين فوق الشجرة. قعد باهت وخاف وقال: أنا كنت نحلم ولا صح؟ حتى روحوا وهو باقي يخمم زعما اللي شافوا وسمعوا حلم ولا حقيقة. هداك ولد الفلاح لا يرقد ولا يعرف النوم، بقى يخمم في الأمر العجيب اللي شافه. بعد أسبوع وولد السلطان وولد الفلاح قاعدين يلعبوا في الحديقة نتاع القصر بالسيوف ويتبارزوا. جابت السلطانة في يدها قارورة عسل وقالت لولدها: هذه هدية جاتك من راجل في المدينة. ولد الفلاح اقعد باهت ومعرفش وش يدير. كون يحذر ولد السلطان رايح يتحول الحجرة، وكون يسكت رايح يموت ولد السلطان صاحبه اللي كما أخوه، على حسب طبعا ما سمع الحمامات يقولوا.
أدى ولد السلطان قارورة العسل وفتحها. هو جا راح ياكل منها طريف، وولد الفلاح هاز في يدو عصا وبزربة ضرب بها هذيك القارورة نتاع العسل، وطاحت على الأرض وتكب هذاك العسل في التراب وتوسخ. ولد السلطان قعد بهت وقال: علاه كسرتها؟ وولد الفلاح ما قدر يقول شيء، وتغشش ولد السلطان النهار هداك ودخل للقصر. وولد الفلاح روح للمنزل نتاعو. ايامات اخرى ورجعوا صحاب، وولد السلطان نسى حكاية قارورة العسل ورجعوا كما بكري. بعد أسبوع يشوف في حصان من أحسن ما يكون مدخلينه الحراس للساحة نتاع القصر. قال السلطان: هذه هدية جاتك من المملكة الفلانية. ولد الفلاح اتذكر كلام الحمامات وخاف وما عرفش وش يدير. ولد السلطان جا باش راح يركب فوق الحصان، كان رايح يدير بيه دورة ويجربه. بصح ولد الفلاح عنده القوس وضرب بزوج أسهم الحصان وقتلو. الحراس حكموا ولد الفلاح، وولد السلطان غضب غضب شديد، والسلطان تاني تغشش وبدا يعيط: وعليه تقتل في الحصان؟ ولد السلطان بقى يعيط وهو متغشش. قال له: علاه تقتل في الحصان؟ أما ولد الفلاح بقى ساكت، وش راح يقول؟ وطرد السلطان ولد الفلاح وقال له: ما نزيدش نحب نشوفك في قصري ولا مع ولدي، واحمد ربي اللي ما حكمتش عليك بالمشنقة. خرج ولد الفلاح حزين، بصح ما حب يقول شيء وما حبش يفسر لهم علاش هو دار هكا. بعد أسبوع العرس تاع ولد السلطان، حن لصاحبه ولد الفلاح وقال: صاحبي وغلط، وانا لازمني نساعده ونستدعيه للعرس نتاعي. استدعاه وحضر للعرس، بصح ولد الفلاح اتذكر كلام الحمامات انه ليلة عرس ولد السلطان راح يدخل عليه ثعبان ويقتله. ولا هداك ولد الفلاح على غفلة من الناس والحراس، ودخل للغرفة نتاع ولد السلطان وزوجته ورقد تحت السرير متخبي. لما كمل العرس وجا ولد السلطان والعروسة نتاعو، فجأة ولد الفلاح تحت السرير يشوف في حنش كحل، سبحان الله، حنش أسود وعينيه كانوا شعلوا نار. خرج ولد الفلاح من تحت السرير وجبد السيف وجا راح يقتل الحنش، بصح الحنش بسرعة خرج. وولد السلطان ما شاف شيء. لما تلفت لقى ولد الفلاح في الغرفة نتاعو وفي يديه سيف. خاف ولد السلطان وزوجته وعيط وقال له: وش قاعد تدير هنا؟ وعيط للحراس نتاعو وحكموا ولد الفلاح. جا السلطان يجري وقال: وش قاعد يدير هذا في بيتي؟ هادوك الناس كامل كانوا يسبوا في ولد الفلاح ويقولوا له: انت ما تحشمش. بصح ولد الفلاح ما عادش يقدر يتحمل وقال: خلي نقولوا نرتاح، انا عارف باللي واحد ما رايح يصدقني، بصح خلي نقولوا نرتاح. قال ولد الفلاح: سامحوني، بصح راهو هذاك النهار الفلاني انا راقد وشفت حمامتين في منامي. وقال على حكاية قارورة العسل والحصان والثعبان ليلة العرس، وقال باللي الحمامات قالوا اللي يحدر ولد السلطان يتحول الحجرة. وفي لحظة تحول ولد الفلاح الحجرة صغيرة، والناس كامل باهتة وصدقوا الحكاية. زوج حراس لقاو الحنش في الحديقة وقتلوه، وصدقوا باللي ولد الفلاح كان صادق. اندم ولد السلطان ندم شديد وقال: كيفاه ولد الفلاح دار معايا هاد الخير كامل وضحى بحياته على جالي وقعد هك؟ ولد السلطان بقى يبكي على صاحبه
وكل الوقت وهاديك الحجرة في يده. نهار راح للغابة وبالصدفة رجع رقد تحت هاديك الشجرة اللي سمع فيها ولد الفلاح الحمامتين. اتكى ولد السلطان حتى هزو النوم يشوف في زوج حمامات فوق الشجرة يحكيو، ووحدة لونها بيض والأخرى لونها اسود. قالت الحمامة السودة وولد الفلاح تحول الحجرة لأنه حدر ولد السلطان. وقالت الحمامة البيضاء صحيح، بصح دوا ولد الفلاح في الدم نتاعك، إذا كان يقتلوك ويحطوا الدم نتاعك فوق الحجرة يرجع ولد الفلاح لشكله الطبيعي. قالت الحمامة السوداء اسكتي ودبري على روحك، حبتني نموت. وفجأة ناض ولد السلطان من النوم وقال وش هاد الحلم الغريب. هز راسو الفوق يشوف في زوج حمامات، ووحدة سودة ووحدة بيضة. قال أنا كنت نحلم ولا صح؟ وبالقوس ووجه السهم نتاعو وضرب هاديك الحمامة السوداء وقتلها، وبزربة حط الدم نتاعها فوق الحجرة. وفي لحظة تحولت الحجرة ورجع ولد الفلاح إنسان كما كان. عنقوا بعضهم وبكاو ورجعوا للقصر، وقامت الاحتفالات والفرحة أسبوع كامل في المملكة. حكايتي الموالية بعنوان اليتيم. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. كان يا مكان كان كاين ولد يتيم ساكن مع عمو، ومرت عمو ما تحبوش وما تحملوش خلاص، كانت مكرهة ولادها فيه. يخرج مسكين يلعب ويروح يدخل ياكل، تقول له انا هاد الماكله ما لقيتهاش لولادي حتى نمدلك ليك انت. يبكي مسكين ويرقد. غدوه يروح يشكي لعمو بصح ما يديرش عليه. يخرج يحوس بين الوديان يلقط واش ياكل من فاكهه ومن خضره، ياكل ويروح. كان اول ما يدخل ياكل طريحه من ولاد عمو. يضحك عمو ومرته ويقولوا معليش راهم ولاد عمك ويلعبوا معاك. يرقد مسكين والدمعة في عينه. رزق بوه كله سجلوا عمو باسمه وباسم ولاده. فاتت أيام وقالت المرأة لراجلها ولد خوك تصرف معاه، راني مانيش حابة نزيد نشوفه هنا. قالها وعلى هنا حبه، أنا راني متحمله وساكت. قالت المرأة أما لا غد وديه معاك وحوس وين طيشو. قالها خلاص. ناضت الصباح وفيقت ولادها وفطرتهم. جا ولد سلفها وعطاتو كسرة يابسة، حطها في يده وهو يشوف في ولاد عمو والدمعة خنقتو. اداها ديك الكسرة اليابسة بلها بشوية ما باش ترطاب وكلاها. ناض عمو قالو هيا نوض باش نديك معايا. قالو الوليد وين راح تديني يا عمي؟ قالو راح نديك تزور قبر مكوبوك. فرح الوليد وقصد ربي مع عمو، بقاو يمشي ويبعدوا حتى وصلوا لكاف كبير. قال له وليد لعمو هذا مش قبر بوك وامك، قال له هذا قبرك انت. ودز ولد خوه وطيحوا من على الكاف وراح وخلاه. جا الولد على غصن شجرة ومصرالو شي، هبط وقعد تحت هذيك الشجرة، بكى وبكى حتى تعب وركض. أروح الراجل المرتو وقالها ارتحنا منه. راحت مرتو وقفت جنب البير وبدات تعيط. تلموا عليها الناس وقالوا لها وش بيك؟ لاباس غير الخير. قالت لهم ولد السلفي طاح في البير ومات. وداروا العزة والناس صدقت هاد الشي. ناض الولد من النوم. الولد لقى قط عيط لها وجاتو، فرح بيها وبدا يضحك وبدات هي تلعب معاه. لما بدات الشمس تغرب راحت القطة وبدا الولد يتبع فيها.
هي تمشي وهو يمشي، حتى دخلت بيه على دار بين الشجر. هذيك الدويرة فيها عجوزة مرة كبيرة ساكنة وحدها، ما عندها إلا هذيك القطة. دخل عليها وقالت له: شكون انت وكيف جيت هنا؟ حكى لها قصته وفرحت بيه ودخلته وعطاته ياكل ويشرب. قالت له: انت من اليوم ولدي. فرح وتعشى ورقد من شدة التعب. ناض الصباح ولقى هذيك العجوز محضرة الفطور. فطر معها وقال لها: يا جدة، وش قصتك وكيفاش تعيشي وحدك في الغابة؟ قالت له: يا وليدي، أنا قصتي كما قصتك. عندي 2 ولاد، وليد الكبير تزوج ومرته متحبنيش ومتقنيش، جابني لهنا لهاد الكاف وهرب وخلاني. وولدي الصغير كان أحن منه ما كانش في الدنيا. لما ولدي الكبير خلاني وجا هارب، سقسيته وقلت له: كون خوك يسألك عليا واش راح تقول له؟ قال لي نقول له باللي امك طاحت في البير. بكى الطفل الصغير وقال لها: انت مالا جدتي؟ قال لها: راهو قبل بابا ربي يرحمه يحكي قبل ما يموت هو وما يقولوا لي باللي جداك طاحت في البير. حضنته وبدا هو يبكي وهي تبكي. قالت له: انت ولد حسن؟ قال لها: هيه وعمي منصور. قالت له: هما للزوج راهم ولادي. وفرحت به بزاف. قالت له: يا وليدي، عمك منصور كون يعرف باللي احنا ما متناش راح يقتلنا، خلي غدوه نروح وانا وياك لبلاد اخرى. قال لها: خلاص. والغدوه الصباح لمت واش عندها وراحت هي والولد. دخلوا البلاد ولقات قصر وسألت وقالوا لها بلي هذا قصر الحاكم. قالت لهم: أنا نحب نشوف الحاكم. ما خلوهاش تقابلوا وراحت قدام القصر وقعدت هي وولد ولدها. لما جا الحاكم خارج ووقفت عليه وكلمته. قال لها: شكون انتي وش قصتك؟ حكات له الحكاية حتى دمعوا عينيه. قال لها: وصلتي. دخلها للقصر هي وولد ولدها وفرحت بيهم عائلة الحاكم. قال لها: اطلبي اللي تحبيه مني، راهي طلباتك أوامر. قالت له: يا سيدي، راني ما نحب منك شي إلا ترد بالك من هاد اليتيم. أنا راك تشوف فيا في آخر عمري، رد بالك عليه، راهو لما يكبر يرجع حقه بيده. قال لها: خلاص. فرحوا الحاكم ومرته بهداك الوليد. كانوا هما ما عندهمش ولاد. بقى يلعب في جنان القصر مع القط وملا عليهم هداك القصر. مرضت جداه وعيطت له باش توصيه وقالت له: يا وليدي، أنا رايحة نوصيك إياك تنسى تارك، راهو ما يديه حد غيرك. قال لها: خلاص يا جدة. ماتت هذيك العجوزة وبكى الوليد بزاف. جاه الحاكم يواسي فيه وقال له: ربي جابك لينا، رانا ما عندناش ولاد ومن اليوم انت هو ولدنا. كبر الوليد وولا سلطان معروف بين الناس. جا للحاكم وقال له: نستأذن منك يا بابا باش نقصد ربي لولادي وننفذ وصية جداتي. قال له السلطان: وتروح وحدك؟ قال له: ما يصرى لي شي، ندي معايا الحراس ونروح. وراح ومشى حتى وصل لبلادو. دخل عليهم راكب حصان يشنشن بالفضة وخيوطه ذهب، وأهل البلاد تلموا عليه: ولد السلطان، ولد السلطان. وما بين الناس كان عمو، وولا كل واحد يحلف عليه ويقول له: اليوم تتغدى عندي. قال لهم: اليوم راح نفطر في دار منصور. شاف منصور الولد خوه ما عرفوش وفرح وقال: وولد السلطان يفطر عندي. قال له السلطان: أنا رايح ندير دورة في البلاد ومن بعد نولي ليك. وراح دار دورة في البلاد
ورجع لدار منصور اللي هو عمو ودخل. عيط منصور على ولادو وجاو يسلموا عليه. اللي يسلم منهم يقبض عليه السلطان يدو حتى يوجعو ويعيط. قال لهم: وش بيكم؟ تقول عليكم في صغركم ضاربين يتيم. سكتوا وطابسوا روسهم. حضر الفطور، قربوا الطاولة وحطوها. قال منصور للسلطان: سمي وقرب. قال السلطان: أنا ما ناكلش مال اليتيم. ولا وجه منصور يعرق وقال: مال اليتيم؟ وش هذا اللي تحكي عليه؟ خرج ولد خوه وعيط على أهل البلاد بالصوت وقال: أنا ولد حسن وهذا عمي منصور عنده مدة داني وحب يقتلني، بصح ربي نجاني وحتى جداتي لقيتو مطيشها في الكاف. طاح منصور على رجليه وجبد السلطان سلاسل وكتف بيهم عمو ومرت عمو وولاد عمو، وخرج أوراق رزق بوه وتبرع بهم للفقراء. كركرهم مسلسلين للقاضي باش يشوف في شأنهم ويحكم بالعدل. القاضي حكم على عمو ومرته بالإعدام وتنفذ فيهم الحكم وسط البلاد والناس. وقال لولاد عمو: انتوما راكم كما خاوتي وما عندكم حتى ذنب. دهبية وولد السلطان. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. كان يا مكان في قديم الزمان في مدينة بعيدة ووصفوها سكانها بالجنة، على خاطر كانت مليحة بزاف وكان يحكم فيها سلطان. كان هداك السلطان عنده 3 ولاد من 3 نساء، وكان عنده جنان كبير معمر فواكه وخضر. كان اللي يدخل هداك البستان يحسبو جنة، حتى لواحد النهار ناضو الصباح لقاوه مخرب والمزروعات كامل مقلعة. كي شافو السلطان زعف بزاف وطلب من ولادو باش يعاودوا يغرسوا ويسقموا البستان. الولاد مترددوش وداروا واش قال لهم باباهم. بصح بعد ايامات زادوا لقاو البستان مخرب، وبدات الهضره تاع سكان المدينه وبداو يقولوا كيفاه السلطان عنده 3 ولاد ومازالوا ما عرفوش شكون هذا اللي قاعد يخرب لهم في جنانهم. السلطان لما وصلوه الخبار على السكان واش قاعدين يقولوا تغشش ولم ولادو وقال لهم: نحب نعرف شكون اللي راه يتحدى فيا وشكون قاعد يدخل للبستان ويخرب فيه هكا. نحبكم تجيبوه حي ولا ميت. شوفوا، من الليلة هذه نحبكم تحرسوا البستان كل ليلة. وكما كان الحال، النهار الأول دالت ولده الأول من مرته الأولى وراح للجنان وبقى طالع هابط فيه من شجرة لشجرة. لما ما لقى والو راح تك على جذع واحد الشجرة، بقى يشوف حتى غلبو النوم ورقد وما ناض إلا والشمس طالعة. ناض مخلوع يلقى في هداك البستان مقلب. دهش وخاف من باباه السلطان لأنه عارف باللي رايح يعاقبه عقوبة كبيرة. وفي الليلة الثانية جات دالت ولد السلطان من المرة الثانية وراح وبقى يعس. بقى رايح جاي في هداك الجنان حتى غلب وراح تكا وده النوم. وصرالو ما صرا لخوه الكبير، ما ناض إلا والشمس طلع والبستان مخرب. دهش وحشم وقال: كيفاش انا درك رايح نقابل بابا؟ وجات الليلة الثالثة ودالت أحمد الولد الصغير للسلطان من الزوجة تاعو الثالثة. راح وقال لمو: وجدي لي يما القلية اللي هي القمح محمص.
وهز سيفو وراح وقفت القمح في يده ودار ما دار خاوته. بصح هو لما اتك على جذع الشجرة كان كل ما يجي رايح يرقد يلوح القمح في فمه ويمضغه حتى يطير عليه الرقاد. وبقى هكا حتى في لحظة شاف خيال. بقى أحمد يتبع فيه ويقرب منه وهو متدرج. بقى يتدرج من شجرة لشجرة، ولما وصل ليه لقى شكله خوف وعرف انه وحش. خرج ليه وضربه بالسيف وجرحه، بصح ما قدرش يحكمه لانه هداك الوحش هرب. لما طلع النهار جا السلطان وولادو التنين للجنان باش يشوفوا واش صرا، وحكى لهم أحمد اللي شافه. وشاف السلطان وولادو الأثار تاع دم الوحش، وبقاو يتبعوا فيه حتى وصلوا لبير غامق بزاف، وكان هداك البير ناشف. وعرف أحمد باللي هذا هو المخبأ تاع الوحش. قال لخاوتو اربطوني بحبل وهبطوني بالشوية، درك نهبط ونشوف واش كاين. وكما كان الحال داروا اللي تفاهموا عليه. ولما هبط أحمد للبير لقى 3 بيبان. في الباب الأول مكتوب نحاسية، وفي الباب الثاني مكتوب فضية، وفي الباب الثالث مكتوب ذهبية. طب في الباب الأول وخرجت ليه شابة مليحة وقالها جيت نحوس على الوحش. قالت له شوف عند نحاسية، وراح للباب الثاني وطبطب على نحاسية. خرجت ليه وسقساها على الوحش. قالت له حوس عليها عند ذهبية، وراح عند ذهبية في الباب الثالث وطبطب عليها. خرجت له طفلة شابة بزاف وشعرها صفر كما سبايك الذهب. لما سقساها على الوحش جاوبه من داخل وقال له اني هنا يا احمد يا ولد السلطان. راح ليه احمد وبقاو يتقابضوا بالسيوف حتى غلبوا احمد وقتلوا وسلك هادوك البنات في 3 لانه الوحش كان خاطفهم. عيط احمد لخاوته وقال لهم ارميوا لي الحبل، ورماولو وربط نحاسية وطلعوها خاوته، وزادوا رماولو الحبل وربط فضية وطلعوها. ولما جات دالت ذهبية بدا هداك الحبل يتقطع، وقبل ما تطلع من البير مدت لحمد خاتم وقالت له ادي هذا الخاتم راه رايح يسلكك من كل بلية. كون يتقطع بيك الحبل وما تقدرش تطلع، في هاد الحالة استخدم هاد الخاتم ورد بالك راهو إذا دورتو لليسار رايح يرميك البلاد خالية، وإذا دورتو لليمين رايح يرميك البلاد حمراء. وطلعت ذهبية. ولما جات دالت أحمد باه يطلع تقطع الحبل ورجع أحمد القعر للبير. وهنا جا في بالو الخاتم اللي مدته له ذهبية، وفي عوض يحركو لليمين غلط وحركو لليسار، ورماه الخاتم في أرض رعوية معمرة بالحشيش بصح فارغة من السكان، فيها غير دار وتبان قديمة بزاف. راح لهاديك الدار وطبطب، وخرجت له مرة كبيرة وبدات تهدر معاه كلام غير مفهوم. دخلته وحطت له كسرة بالماء وقالت له ما عنديش اللبن، المعيز عندهم مدة ما رعاوش. دهش أحمد وقالها وعليه ما رعاوش والدنيا راهي معمرة بالحشيش. قالت له الغوال ما يخليوناش. ارتاح أحمد هديك الليلة عند هديك العجوز اللي استقبلته، والغدوة ناض الصباح ودا المعيز ترعى. ولما ظهروا الغوال تقابض معاهم بالسيوف وغلب أحمد هادوك الغوال كامل وطردهم من هديك البلاد.
ومن هداك النهار ولاو سكان البلاد يخليو مواشيهم يرعاو في أراضيهم ويتمتعوا بخيراتها. بعد مدة من الزمان جاو ناس من بلاد بعيدة لما سمعوا بشجاعة أحمد وطلبوا منه باه يروح معاهم باه يخلصهم من لفعة بو 7 ريوس اللي كانت كل شهر تاكل طفلة منهم ومعها قصعة طعام كبيرة باللحم. قالوا له راهي هاد المرة دالت بنت السلطان وكون ما تاكلهاش لفعة رايحة تهجم على جميع سكان المدينة وتاكلهم. أحمد ودع هاديك العجوز وراح مع سكان هاديك المدينة، ولما وصلوا شاف بنت السلطان مربوطة في شجرة وهي تبكي وميتة بالخوف. كانت محطوطة قدامها قصعة كبيرة معمرة بالطعام واللحم. وقف أحمد وقال لبنت السلطان افليلي راسي بلا ما تتحركي وكي تشوفي اللفعة ما تتحركيش. وبدات بنت السلطان تفلي في راس أحمد وهي ترجف من الخوف. في هاد الوقت ظهرت لفعة بو 7 ريوس. لما شافها أحمد جبد السيف وبدا يقطع في ريصانها بالراس واحد ورا واحد حتى قضى على هاديك اللفعة وحل رباط بنت السلطان وقالها الزربي روح يجري للقصر. وبدا هو يلم في روس لفعة ويحطهم في شكارة. بنت السلطان راحت تجري بلا ما تدور وراها حتى وصلت للقصر. لما وصلت حكات لبابها السلطان وش صرا معاها. السلطان فرح بزاف وبعت براح يبرح ويحوس في كل مدينة والسواق على أحمد باه يعطيه مكافأة على الشي اللي داروا مع بنته. لما سمعت الناس بدات تنصب وكل واحد جاب راس أفعى صغير وراح للسلطان على أساس أنه هو أحمد. بصح السلطان كان متفطن وفاق بيهم وحاوزهم. بقى البراح يبرح حتى سمعوا أحمد. راح ليه وقال له روح قول للسلطان أنا هو اللي قتلت الأفعى وأنا باش نجيه راني عندي شرط وشرطي أنه يفرش لي هاد الطريق حرير من هنا لباب القصر. راح هداك البراح وقال للسلطان مطلب أحمد والسلطان ما قصرش ونفذ الشرط وطلب من سكان المدينة يفرشوا الحرير من بلاصة أحمد حتى لباب القصر. وتبقوا السكان وش قال لهم السلطان. لما فرشوا هداك الحرير راح أحمد يمشي فوقه حتى وصل للقصر. دخلوه للسلطان ومدلو شكارة اللي فيها 7 ريصان تاع الفعة. فرح به السلطان وعطاه مكافأة وطلب منه يقعد في المدينة ويسلموا منصب السلطة. بصح أحمد اعتذر من السلطان وقال له سامحني يا سيد السلطان أنا عندي خطيبة في بلادي وراهي تستنى فيا. ووجد روحه باش يرجع لبلاده. ولما صبح الصباح هز زادو وزوادو وحكم الطريق لبلاده. مشى ومشى ولما وصل للبوابة البلاد لقى عرس كبير قايم وخاوتو لابسين حوايج عرسان وقدامهم نحاسية وفضية. كانوا في موكب كبير بصح ذهبية ما كانش معاهم. زاد مشى حتى لحق القصر باباه السلطان. لما دخل لقى باباه وامه اللي تفاجئوا لما شافوه وفرحوا به بزاف. وقبل ما يسقسيهم على ذهبية خرجت من بيتها وجات ليه وهي تحمد في ربي اللي رجع سالم من هذيك المغامرة الخطيرة. وهنا السلطان أعلن على 3 فرح بعد ما كانوا 2 ودار عرس لولاده في 3 مع ذهبية ونحاسية وفضية. وقامت الفرح والليالي الملاح وعاشوا بعدها في سعادة وهناء. حكايتي الموالية بعنوان الديب.
بسم الله بديت وعلى نبي صليت. يحكيو على ديب عايش في الغابة، ياكل قسمه كل يوم بيومه، مستورة وماشية بتسهيل ربي. نهار أرنب ونهار كبش ونهار هايشة من الهوايش والأيام تجري. نهار من النهارات وهو يجيب فيه رزقه كما العادة، فات على واد يلقى بقرة ترعى، وكان يعس عليها كلب عمره ولا شاف له مثيل، طويل وعريض عليه، أنيابه تقول عليها سكاكن. الديب ريقو سال على البقرة وعينيه هبطت سمن، بصح كيفاش يقدم وسي الكلب حكم له العسة. خمم الديب وقال لروحو أحسن حاجة نفوت من هنا كل يوم ونتدرج ورا حجرة ولا شجرة، لابد من الكلب يغفل ولا البقرة نهار من النهارات تحكم الطريق وتجي ليا، وهكا نتمكن منها بلا تعب ولا عنية. السنة نهار، زوج، أسبوع، شهرين، ولا الكلب غفل ولا البقرة جات. قال بينو وبين روحو وش هاد الدبارة هادي، درك أنا ما نقعدش فيها واليوم هاو غدوة، لا الحكاية هادي لازمها تخمام الراس. وعلاش مش هكا؟ وهو هكا يخمم فات عليه الثعلب يصبح عليه ويكمل مكمل في طريقه، وهو هكا فات عليه الثعلب صبح عليه وجا مكمل طريقه كما العادة. ناض الديب وتبعو، استنى يا فلان استنى، راني عندي ما نقولك. رجع له الثعلب وقال له تفضل وش تحتاج. اداه الديب ورا الشجرة وقال له شت هذيك البقرة. جاوبو الثعلب وقال له بالطبع قد نشوف فيها، وكيفاش ما نشوفهاش وهي عندها عام كامل ترعى هنا من الصباح لليل، وكل يوم راني نفوت عليها مرتين، مرة وانا خارج الصباح ومرة وانا مروح في الليل. اغمز له الديب بعين والعين الاخرى على الكلب وقال له واللي يدبر عليك دبارة وتبيتها الليلة في كرشك. ووخر الثعلب وقال له لا يا خويا خاطيني، مش قاعد تشوفي هداك الكلب ما يتحركش من قدامها، وزيد انا تبت وحكمت الطريق وراني نخاف من الدعا وجرته. ضحك الديب حتى بانو نيابو وقال له يا مهبول، كاين واحد يضيع من يدو زردة كما هادي على جال الكلب ولا دعا؟ كون على الكلب راهو مقدور عليه، انت تلهيه ويحكم طريقك وتضيعه في الغابة، ولما ترجع راك تلقاني في الدورة نستنى فيك بيا بهاد البقرة. وكون راك على الدعاء واش عندك فيه، راهو ورث للذرية. وكما قالوا الجدود كلمة في الصباح وكلمة في العشية ترد للمسلمة يهودية. الثعلب تمكن بها الطمع وقال صدق الديب، وانا وش يهمني في الدرية، اقتلني اليوم وحيني غدوة. وحكم الطريق ونقز على الحجر وجا قدام الكلب قال له وينو سيدك يا عساس، هو راقد مرتاح وانت عليه عساس. الكلب تغشش وحكم الطريق ورا الثعلب يجري، ينقز في الحجر ويجري وراه. بقى هداك الثعلب يدور على الشجرة ويتلفت يلقى الكلب وراه، ومن خوفه حصل، والكلب دخل له خشمه في ديلو وما لقى بها وين. وقف له الكلب على راسه وقال له اليوم نهارك يا ثعلب، يا انا يا انت. بدا الثعلب يعيط ويقول يا ديب وينك، اجري ليا، مش قلت لي الدعا يورثه الذريه. الديب كان يكركر في البقرة الملطخة قدامه وميت بالضحك عليه وقال له هيه انا قلت لك صح الدعا يورثه الذريه، بصح روح شوف بوك وش من عمله عامل حتى الدعا جا فيك.
وخلصوا حكاياتي لليوم، ونتمنى يكونوا عجبوكم، ونتلاقاو في حكايات أخرى بإذن الله. سلام.